Donc قلنا c'est une contradiction totale. Ou l'État turc est laïque ou il n'est pas laïque, parce que هاي laïcité تقول انت باش الاسلام ما يطلعش، هاي الترك كيما كنا نقولوا c'est un État laïque. يا اخي هاو طلع un pouvoir musulman, un gouvernement islamique هكذا، ماشي هكذا. تقول لي ماشي يطبق، نقول لك مالا c'est un faux islam، ماشي c'est pas un parti islamique. La preuve بانت مع l'affaire تاع la Syrie وكذا، باللي خبيث كبير، un grand خبيث، ماشي مع اليهود ومع الامريكان ضد المسلمين في la Syrie، بان باللي خبيث. على كل حال ما كنهضروا عليها. Donc هذه هي la laïcité. كي تقول لي انا قلت لك انت كافر سبيت، ينجم يكون كافر وناس ملاح، y a pas de problème. Donc تقول لي la liberté d'expression, la liberté de religion, la liberté ethnique، انا نقول لك je suis d'accord معاك، y a pas de problème. انا واحد chrétien ما كاينش مشكل، يعبد على روحه، chrétien juif يعبد على روحه، ما عندي حتى problème في الجزائر انايا. Athée ما يامنش على روحه، ما يدناش للناس برك. مسلم على روحه بصح ما يدناش للناس، كان chrétien ما يدناش للناس، كان juif ما يدناش للناس، ما دناش les fondements تاع la nation algérienne. هاد la laïcité حبيتو تدناو les fondements تاع la nation algérienne، حبيتو تردوا لنا بدون روح، تفرغوا لنا الروح ديالنا، ما كاش، ما عندناش روح. تسمى la morale كيما يقول لك ما توجع عندنا une morale. حنا الحرمه يا رسول الله، الحرم تاع المراه والحرم تاع الراجل وال respect. Malheureusement, c'est vrai que الاسلام انحرف بالناس هذوما اللي يقول لك حنا نعرفوا الاسلام، خربوه كيما يقولوا. بصح الاسلام تاع الصح propre, attention، ماشي هكذا كامل، c'est pas هكذا، وعلى بالكم بها. ماشي parce que كاين 4 مليون في 1 مليار 500 millions de musulmans que حنا نسبوا كاع الاسلام، لا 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 لا. ولا كاين par exemple sionistes حنا نسبوا كاع اليهود، non non non، ماشي هكذايا. وريت لكم un exemple خير من la Turquie اللي راهم يقولوا حنا laïques وزعما عندهم pouvoir musulman وينحوا الفولار على النساء مساكن. لا ما عندهمش droit هذوك المسلمات يقراو، mais ça va pas, non؟ ياك وعفستوا عليهم. عندكم l'Iran تقولوا نتوما État intégriste théocratique في العالم كاع هكذايا، راكم شفتوها بعينيكم les vidéos يهضروا اليهود، يقول لك انايا نعبد، عندهم même في l'assemblée، عندهم des députés في l'assemblée ويفينونسيو لهم les écoles، يفينونسيو les associations, parce que c'est des Iraniens juifs. Les chrétiens شفتوهم Papa Noël و les décorations تاع نوال في الزنقه، واحد ما يدنا ليهم، parce que الشعب مربي، الشعب يعرف واش راهو، مربي على هذيك. Les chrétiens existent depuis longtemps تما، ولا كيما les juifs كيف كيف. Ça veut dire respectent الديانات، ما كاش مشكل. وهذوك الديانات اللي تما يريسبكت l'État. انسان ايراني يقول l'État islamique، انا je respecte l'État، مرتي تلبس الفولاره parce que je respecte. وهذه c'est la plus belle des le plus beau des respects, c'est entre l'État والشعب، هذا هو le respect. نتوما vous voulez bafouer كلش، ça veut dire ما كاش، وتجيبوه لنا الجزائر. كي تجينا في الجزائر عندنا par exemple 7 millions de chrétiens, 6 millions de juifs, 15 millions de musulmans, 7 millions de d'athées، نقول لك là oui, l'État يلزم يدير هكذا، يدير عليه، يدير un système اللي ما يكونش هو يحكم بدين واحد par rapport عليهم كامل. Là je suis d'accord معاك، نقول لك oui, c'est normal، كيما هنا في كندا ولا في الامريكان ولا كذا، يدبروا راسهم يدبروا راسهم. بصح هما نهار داروا laïcité ما داروش حاجه لهذا الشيء هذايا، non، داروا حبوا ينحوا ال christianisme, parce que justement صرا كان الهول بال christianisme ذاك الوقت، l'inquisition وكذا. Oui, c'est des gens اللي استعملوا الدين وخسروه، donc داروا عليهم كيما يقول لك action réaction. بصح حنا عندنا في الجزائر non، ماشي حاجه جماعه صغيره تجي تقول لي انت ما كاش قاعدين في الجزائر، راكو غالطين يا خاوتي. كانت تقول لي liberté كيما قلت خويا كاسبا، تقول لي liberté وكذا، نقول لك oui، نجتمعوا عليها ونقصروا ونتفاهموا كيفاش نديروا pour tout le monde ait son كيما يقول لك son dû de liberté, y a pas de problème, je suis parfaitement d'accord في هذا الشيء. بصح باش تجي تقول لي انت نحي les fondements تاع l'État كيما نقولوا كامل la nation كاع، نحي les fondements تاع تولي ما تفينونسيش المساجد كيما يقولوا الاسلام، ما كاش في التلفزيون، ما كاش كتابات، l'État ما يدخلش روحو، ما تعدنش اذان تنحي الجمعه، تقول لي ما نصليش الجمعه. عندي compagnie نخدم مع compagnie فرنسا بالجمعه وما يخدموا، لو كان تروح لي بالجمعه انايا les banques ماناش pas travailler، تسمى انايا نخسر دراهم. Eh non، تسمى انا نقول لك تقول لي، نقول لك انا laïque خويا العزيز، on est dans un état laïque, on n'est pas dans un état religieux. الجمعة c'est pas un jour férié, on prend jour férié samedi dimanche parce que نخدموا مع القور، sinon نخسروا دراهم. المشاكل اللي تجيب هاد la laïcité، هادو هما المشاكل اللي تجيب لنا la laïcité في البلاد. Donc حنا ما تخرجش علينا هاد la laïcité، ما تخرجش علينا du tout, du tout, du tout, du tout. والشعب ما يتقبلهاش، déjà تقول نحي لك الدين ما يقبلهاش. هذه هي ال problème تاع laïcité. والناس اللي راهم يقول لك حنا laïques و laïques، وسمعت فيهم ça fait longtemps ما يهضروا في les vidéos، و même هذاك مسا مازيغ c'est lui اللي provoqua هاد la discussion هذه، عبالو ما راحش نريبوندي له. عندها واحد شهرين دار vidéo répondez لي ما تريبوندي لي، هاني ريبونديت لك، ما عندك ما واسيت. Mais tu n'as rien fait كيما يقولوا. ريبونديت لك ما عندك والو واش درت، ما قدرت فهم برك، فهموا برك، روحوا بك فهموا، قولوا لي بلي انا راني غلط و laïcité ما تقولش هكذايا، la laïcité تخليك تقري في المسجد الاسلام وتخلي كذا وتخلي قولوا لي، بروفيو لي هادو برك، ما تقدروش تبروفيوها parce que c'est la dure réalité. هذه هي la laïcité، c'est de l'athéisme. يقولها لك هنايا، c'est يقول لك la laïcité a besoin de la saine critique anti-religieuse qui est le patrimoine intellectuel de l'athéisme matérialiste. Intellectuel, patrimoine intellectuel de l'athéisme matérialiste. Alors, sinon, la laïcité risque de se détériorer en une fausse laïcité. فهمتوا واش حبيت نقول لكم خاوتي؟ donc ماشي انا اللي نقول لكم بركه، كيما يقول لكم كي ما تقدروش تريبوندي وعندكم الطبيعة هذه ما تقدروش تريبوندي تسبوا في الانسان. Non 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 non، ما عندكم حتى réponse. هذه هي الهضره. Bon، مانيش نهضر على كاسبا 72 que je salue au passage هكذايا، مانيش نهضر عليك خويا parce que انت على بالي بلي فاهم وكما يقولوا عقل، انسان عاقل. نهضر على هذا مسا مازيغ وهذو اللي يهضروا ويسبوا في الاسلام، كيما هذاك الكوسوفي algérien قالك نحط محمد وربي والاسلام تحت القدم تاعي ونكرازي. عيب عليك الشيء هذايا، عيب عليك. وتقول انت الاخلاق كما تقول l'homosexualité، انا je n'ai jamais dit بلي la laïcité تعلمك l'homosexualité، alors là c'est faux. هو قال لي في الغرب حنايا علمانيين و les écoles تاع الغرب ما فيهمش الدين بصح يعلموهم احسن الاخلاق. قلت له لا لا، الاخلاق في المسجد هنا ها واش يعلموهم، بلي l'homosexualité elle est normale. ها واش قلت لهم انايا، هذا واش قلت لهم. بعد عاود كتب لي على l'Iran، قال لي علاش l'Iran يخليو زعما transsexuels يبدلوا السكس ديالهم. Non خويا العزيز، ماشي les homosexuels هذوك c'est les hermaphrodites يعيطوا لهم، c'est كيما يقول لك c'est un défaut génital، يزادوا avec deux sexes، c'est connu. روح ضرب في الانترنت hermaphrodite تشوف، كيما هذيك la championne تاع 800 متر تاع l'Afrique du Sud، c'est une hermaphrodite، جات مع نساء فقولها لها بلي hermaphrodite. C'est ça. وشنو هي؟ يكون واحد عنده هكذايا un défaut de naissance، à un moment donné خير يا هكذا يا هكذا. وهذه ça existe، كتبوا hermaphrodite تعرفوا شنو هو l'hermaphrodisme. وهذه ça prouve encore une fois بلي الاسلام il est ouvert، mais الاسلام يعطي كيما يقولوا لكل واحد الكار ديالو باش تعرفوا برك. بصح انتوما باش زعما انا شيعي جبدوا لي كلي انا ايراني، انا ماشي ايراني، ما نعرف حتى ايراني انايا. انا راني عند مدرسه اسلامية تاع اهل البيت، point à la ligne. ما دخلني لا في l'Iran. l'Iran c'est une grande nation qu'on devrait mettre معانا باش نقدروا نافونسيو، parce que هما عندهم التكنولوجي اللي يقدروا يعطوها لنا، اللي ما يعطيها لنا لا الامريكان لا حتى واحد. هذا c'est un autre débat. Donc les laïcs خاوتي، la laïcité c'est كفر، laïcité égale athéisme. Sans l'athéisme, laïcité ne fonctionnera pas. هكذا خوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وال débat ما مفتوح parce que ما كاش اللي ريبوندي، غير تسبوا برك. السلام عليكم.